بعدين انتقل إلى جهة اليسار. لاحظوا هنا موجود مكتبة الأصوات، وأيضا موجود أصواتي وأصوات المفضلة اللي تم استنساخها أو قمت أنت بوضعها في المكتبة. أصواتي إذا أنت سجلت صوت وتريد صوتك مثلا يكون هو اللي موجود، أروح create a new voice، أضغط عليه ويكون مسجل الصوت مسبقا وأختاره. أروح مكتبة الأصوات، أضغط الأصوات. لاحظوا أيضا هنا ما شاء الله مجموعة كبيرة من الأصوات. أيضا كل صوت له يعني ميزة معينة، مثلا طفولي، في منتصف العمر،